أزول فلاون أيتما يسمى أزول مقران. صباح هذا مانيش حنطول عليكم بزاف بزاف parce que مانيش قاعد، سمحوا لي. C'est juste pour dire aux amis bonjour، نهاركم مبروك ان شاء الله، bon samedi à toutes et à tous. كيما شفتوا sur la page Facebook، لا غالب حنا ما عندناش samedi. Bon, on a un samedi، عطاونا un samedi, mais normalement c'est le week-end universel. مازال الجزائريين ما حبوش يتقدموا، مازالوا ديما يجوز لا يجوز الجمعه ويهضروا هضره تاع بكري خلاص. لا غالب، Je suis là uniquement pour dire bonjour à la santé. صباح الخير عليكم الناس la santé، روحتوا مليح من Alger؟ Alors très bien، يعطيكم الصحة، continuez، راكم في خدمة المواطن، il faut continuer، يعطيكم الصحة. Alors nous avons la wilaya تاع خنشلة، الصباح هذا راكم راقدين، donc لازمكم تفيقوا يا الشاوية. واش درتوا فينا يا الشاوية؟ لازمكم تتبعوا القبايل، القبايل الاركاز، لازمكم تتبعوا القبايل، تكونوا حتى نتوما فحولة، mais لازم تروحوا كي القبايل، ما نبقاوش كيك حنايا كيما قال واحد نبقاو نتبعوا حنايا الناس اللي يتمسخروا بينا. Alors nous avons aussi la wilaya de بسكرة، صباح الخير ناس بسكرة. عندنا صحابنا نتاع باريس راهم معنا، bonjour. Marseille aussi، صباح الخير عليكم. Allez، شكون كاين؟ Alors la chimiste راكي راكده، بقاي راكده، اقعدي هكاك. Alors donc شكون معنا ثاني؟ كانوا ناس معنا احبابنا وصحابنا اللي نساونا، eh ben حنا نقول لهم bonjour par respect، بصح العقليه والله ما تبدلها، شاوي كما قال واحد وما نوليش اللور. Alors سمحوا لي، je suis vraiment très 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 pris. Je vous ai appelé uniquement pour vous dire bonjour et pour partager avec vous mon café. صباح الخير عليكم، bon samedi et je partage avec vous mes amis mon café. Pour les infos, لا غالب سمحوا لي، donc je ne peux pas vous donner des infos. Ça sera إن شاء الله à partir de 21h. Rendez-vous à 21h, إن شاء الله 21h30, hein, comme ça نكون قد نقول لكم تهلاو في رواحكم، كاين ندير هنا et à bientôt ان شاء الله.